ما شاء الله، اليوم الشعب كله طالع برا يتريق. صباح الخير. هلا، هاي انتو هنا؟ احنا هنا وانتو هنا. جبت رغودة عازمة على ريوق. تدري البارحة طلعنا وضربنا ابوري، ما جت ويانا. هلا وصميم، شلونك؟ هلا ورغودة، شو اخبارك؟ ما عرفتكم، جمان طالبة عندي ورسامة كلش موهوبة، جاية تشوفني شغلها هنا. ما عرفتك، اقدم لك اخويا ثامر. وسيم حبيبي، وسيم وسيم. اخويا وسيم. يا هو نفسه وسيم اللي خسرك بالبلاي ستيشن؟ ما شاء الله، الاخبار كلها عندك. زي ما يقول لك، هو يغلبني. اهلا وسهلا بيكم، تشرفت اكيد. شكرا حبيبتي، احنا الاكثر. تفضلوا تفضلوا، قعدوا. لا لا حبيبي لا، اخذوا راحتكم، احنا حاجزين طاولة. فرصة سعيدة، بس ما وصيش في اليوم رسميني. تتدلل.